All eyes on me. كيفاش تقدر دير la plongée sous-marine في افضل موقع غوص في الجزائر؟ موقع الغوص هو في جزيرة بالوما في ولاية وهران، تميز بواحد النقاوة تحت الماء ما شاء الله، عندك ما تشوف. التجربة راح تكون مع نادي حبيباس في كورالاز. معلومة، حتى وما تعرفش تعوم تقدر تديرها. شفت la tenue هذيك اللي تلبسها راح تخليك تفلوطي فوق الماء وما تغرقش، وال moniteur تاعكم هو اللي راح تكون متحكم في الوضع. كما نقول لكم دائما، انت تنفس وهما عليهم الباقي. الانطلاقة راح تكون من نادي حبيب باص. بعد ما تخيل la tenue تاعك راح نبداوها بجولة القارب اللي حتكون الى جزيرة بالوما اللي تبعد واحد 10 دقائق في الماء. سما عندك هنايا جولة القارب في شباب. كي تلحق تما ال moniteur حيعلمك اساسيات الغوص، كيفاش نستعملوا الادوات الغوص، وتاني كاين كيفاش نقدروا نكومينيكيو تحت الماء، سما les signes كيما تاع OK، ça va pas.